السلام عليكم، عواشركم مبروكه جميع المغاربة داخل وخارج ارض الوطن. اللي بغينا نوصلوا لكم على رجال الامن اللي تيقول لك بوليس خايب، تيقول لك البوليس خايب، بوليس تيدير البوليس تيدير، الله يحسن عوانو. حنا عند والدينا عند عائلتنا كنسلموا عليهم، mais هما حكمت عليهم الظروف. دابا حكمت عليهم الظروف ديال الخدمة باش ما يتحركوش. وكما كتشوفوا الكوميساريه والبوليس فيها خدامين مساكن. وتحية للجيش وتحية للدرك الملكي وتحية لرجال القوات المسلحة الملكية وتحية للقوات المساعدة وتحية للاطباء وتحية للجميع، الجميع اللي خدامين في مناصب اللي كتحكم عليهم الظروف ديال الخدمة انهم يتبعوا ال service ديالهم. يعني ما كاينش العيد ولا ما كاينش رمضان، خدام خدام، service service. واللي شاف شي بوليسي يقول الله يسمح لنا منهم، واللي شاف شي عسكري يقول احتراماتي ليهم، احتراماتي لرجال الامن وكاع اللي تيسهروا على وكاع اللي كيسهروا على الامن ديال البلاد. من طقطقة السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.